الان اخواني اخواتي ان شاء الله نجيو للمساله ديال تنظيم الوقت، الجوانب العمليه في هذه لا فورماسيون. هنا غادي نشارك معكم 4 ديال لي بوين. لو بروميي بوين هو المساله ديال البرنامج، ان بروغرام. انا كنت درت ان بروغرام في المرحله ديال المراجعه. هاد لي بروغرام ان شاء الله غادي نصورهم، غادي تلقاوهم في لاشين تيليجرام باش تاخذوا فكره. يعني هادو دي حوايج بيرسونيل مي غادي نشاركهم معكم ان شاء الله تستافدوا منهم. دونك بالنسبه للو بروغرام، ديجا اللي كنصحكم، كاين الناس اللي خدامين بواحد لا ميثود اللي غير فعاله واللي ربما تقدر تكون يعني بالعكس تكون كونتر سونس او كونتر برودكتيف، كتعيق الانتاجيه وكتعيق حتى لا كاليتي ديال المراجعه ديالنا. كيشدوا مثلا ماده وحده كيديروا فيها 7 السوايع في النهار، 7 السوايع 8 السوايع 6 السوايع بزاف. لا، واخا كان المات واخا كان الفيزيك اي شيء، لا ما نخدموش غير ماده وحده. وغادي نقول لكم علاش. انا شنو كنت كندير؟ كنخدم في اليوم، كنت وصلت يعني ديجا هذا البروغرام تقريبا درت واحد دو فيرسيون، واش اشاك فيرسيون كندير دي ريفليكسيون هكا، كنتامل كنشوف ليفيكاسيتي ديال كل واحد. دونك وصلت لشي حاجه اللي اميليوري في نهايه المطاف. كانت بقات 36 جور اللي كانت بقات عقل مازال لو 16 4 2019. فوالا كتبت هنا لا دات ديال هذا لو بروغرام. دونك القاعده وصلت في نهايه المطاف، وصلت نقولوا وصلت لواحد القواعد، واحد الاشارات وصلت ليها، اللي هو تقريبا كنخدم واحد 5 د المواد بار جور، 5 ماتيير بار جور، هو الافضل. وغادي نقول لكم علاش هاد 5 ماتيير وعلاش ما مزيانش تخدم غير ماده وحده ولا جوج ولا كذا قليل وتخدمها لمده طويله بزاف. دونك كنت كنبدي بالنسبه في لو لاندي كنبدي مع 6 من 6 ل 10 كنت كندير المات. دونك 4 السوايع ديال المات كنديرها مع الصباح بطبيعه الحال كما ذكرنا في المساله الاولى. الواحد كينوض بكري كيصلي الفجر وكذا، والمسائل يعني يقدر الواحد يدير شويه يعني يدير شويه الرياضه على الصباح. ان شاء الله غادي نهضروا على هذه النقطه ان شاء الله ديال السبور في المساله ديال الانتاجيه. دونك من 6 ل 10 هذه فيكس بطبيعه الحال. 6 البدايه طبيعه الحال، سا ديبون دابا على الفجر وعلى سميتو. انا كنت يعني البدايه، نقطه البدايه 4 السوايع من 6 ل 10. ثم بعدها كنرتاح نص ساعه كنخدم الفرنسيه. بعدها دائما كنت كندير هاد الالتيرنونس ما بين لي ماتيير سيونتيفيك ولي ماتيير يعني ليتيرير باش كتخفف. ماتيير سيونتيفيك لي كالكول وكذا والمسائل، خص دير واحد الماتيير اللي ترتاح فيها شويه ليتيرير، شويه ديال لا ليتيراتور وكذا. فوالا حتى المسائل الادبيه حتى هي مهمه، كتبني واحد الجوانب اخرى اللي ربما الجوانب العلميه ما كيبنيوهاش، ولا لي سيونس اكزاكت ما كيبنيوهاش. دونك فوالا كندير جوج سوايع من 10 ونص ل 12 ونص، جوج سوايع ديال الفرونسي او لا لانفو، سا ديبون. دونك كنت كندير مثلا لي ماتيير ليتيرير ولا يعني نقولوا الفيزيك والمات يوميا. الفيزيك والمات يوميا، فوالا الفيزيك والمات يوميا. عندنا واحد لي زوطخ ماتيير، مثلا لونغلي لا تراديكسيون 3 حتى ل 4 فوا بار سيمين، 3 ديال المرات او 4 المرات في الاسبوع. لونغلي والتراديكسيون كاين اللي مثلا كيخدمها غير مره واحده، لا خصنا يكون عندنا توازن ما بين كاع لي ماتيير. نخدموا كاع لي ماتيير وما نقلوش من القيمه ديال شي ماتيير اللي نقولوا راه المات كويفيسيون كذا يعني صافي هو اللي غادي نضربوا به كل، ولا ما شفتيش مزيان في المات. شي مرات راه كاين كنديروا دو موفي كالكول. الا ما شفتيش مزيان في المات وفي الفيزيك ولا كذا وجا صعيب داكشي ولا اي شيء، حنا دائما كنتفائلوا بالخير، ولكن كدير الاحتمالات وكتقول راه بعدا نخدم هاد المواد وإلا تجمعوا لي كويفيسيون ديالهم راه ممكن يغارديو عليا ويصوفيوني في الاخر في لو كونكور في لو كلاسمون. دونك فوالا هاد لي ماتيير ما نيغليجيوهمش. دونك عندك المات الفيزيك، عندك السيونس اندستريال، عندك لانفو، عندك لا شيمي، عندك لونغلي لا تراديكسيون فرونسي، فوالا لانفو قلنا هادشي. دونك هاد لي ماتيير نحاولوا يبقاو يدوروا في الاسبوع، نخدموهم واحد المية بطبيعه الحال. مات فيزيك قلنا شاك جور ياك، والسميتو والفرونسي اس اي انفو شيمي كنخدم منهم، كندير لالتيرنونس. بمعنى نقولوا مثلا نشوفوا الاثنين خدمت الاس اي، دونك بديت بالمات فرونسي، من بعدها اس اي فيزيك اونغلي، خدمت 5 ديال لي ماتيير. دونك خدمت مات فيزيك هما هادو ماتيير اللي يوميا خدمت. من بعدها خدمت الفرونسي والاس اي ولونغلي. انا شنو اللي ما خدمتش تراديكسيون وما خدمتش الشيمي. هادو اللي ما خدمتش اليوم غدا غادي نديرهم، ضروري خصني نديرهم.
دونك غدا ليه في الماردي. دونك خدمت الاس اي. دونك الاس اي بطبيعه الحال كنت كندير واحد الالتيرنونس، غتبان لكم تما في سميتو في هذا لو بروغرام. وثم تبعت لها الفيزيك، تراديكسيون، المات، لانفو، التوقيت غتشوفوا تما، غتحاولوا تادابتيو فوالا. دونك هنا نكمل لكم مثلا غير الاثنين. دونك كما قلت لكم ل 10 ونص 13 ونص الفرونسي، 12 45 1 45 فوالا كنوقف. دونك كاين صلاه الظهر كنرجع مع الجوج فوالا مع سا ديبون. دونك فوالا مع الجوج 4 و 45 انا الاس اي. ثم بعدها كاين صلاه العصر غتبدي مع 25 من حتى ل 7 45. كاين صلاه المغرب غتوقف من 49 عاود ل 11. فيزيك هنا كتحاول دير 4 السوايع، مثلا 4 السوايع ديال الفيزيك، 4 السوايع ديال المات، ولي زوط ماتيير ساعه ونص 2 سوايع سا ديبون. ثم من بعدها من 48 مثلا 9. اصلا هذه كانت قبل طبيعي، كانت قبل كندير شي مرات دي ماتيير قبل. لونغلي فوالا بليز او موان لونغلي. ثم الغد لي كذلك كنحاول ندير الالتيرنونس. دونك غنخدم الاس اي، خدمت تراديكسيون، لانفورماتيك ما خدمتهاش في الاثنين، خدمتها في الثلاث. لا شيمي كذلك ما خدمتهاش، غادي نولي نخدمها. المات دائما في الاربع، مثلا المات فيزيك دائما كاينين. فرونسي كذلك يعني كنحاول يعني نهار نديرها نهار لا. فوالا غتلاحظوا هنايا واحد لا فيلوزوفي غتلقاوها في هذا سميتو في هذا لو بروغرام. تحاولوا فوالا تاناليزي وتشوفوا اللي غادي يناسبكم، تادابتيو هاد لي زيليمون. مي لي غروند ريغل اللي كنعطيكم شنو هو؟ عندكم الماتو فيزيك يوميا، الماتو فيزيك يوميا. وكنت حتى يعني بالنسبه للماتو الفيزيك واحد لاستيوس، كنت مثلا في الصباح مره كنخدم المات مع الصباح، مره مثلا اليوم خدمته مع الصباح، غدا غادي نخدمو مع العشيه، والفيزيك غادي نخدمو مع الصباح. فهمتوا؟ غير باش كنوع هاد غادي نهضر على هاد النقطه هذه ديال التجديد، ديال لا ديفيرسيتي وديال التنويع، ديال لينوفاسيون. كنوع كنجدوا المسائل ديالنا في النقطه الرابعه. دونك الماتو فيزيك يوميا عندك 5 ماتيير بار جور، 5 المواد بار جور. عندك المساله ديال الاس اي فرونسي يعني كيتناوبوا، اس اي وفرونسي كيتناوبوا، لانفو شيمي كيتناوبوا. فوالا كاين تناوب ما بين هاد لي دو ماتيير. واللونغلي تراديكسيون قلنا 3 4 فوا. دونك غتلاحظوا هنا واحد لا فيلوزوفي كنت توصلت ليها. دونك سي بون. دونك هاد التنويع ديجا دابا غادي نهضروا على المساله علاش خصنا المساله الثانيه علاش خصنا يعني نديروا هاد 5 ماتيير بار جور. نهضروا على النقطه ديال لي في كومولي، ديال هاد التاثير المتراكم، التاثير المتراكم. فنهار انت كتخدم مثلا المات 7 ديال السوايع اون كونتينيو، ولا كتوقف شي شويه كتوصل لواحد لو سوي، لواحد لو نيفو، لواحد المقدار من الزمن، كتولي دوك لي زانفورماسيون فقط ربما دوك الاولانيين هما اللي كيبقاو لك، لا ريتونسيون، داك المقدار ديال التذكر. اما من بعد داك لو سوي، من بعد ديك 3 سوايع ولا 4 سوايع، داكشي كامل اللي قريتي تما بدون تركيز ما غاديش تستافد منه، ما غاديش تذكرو، غادي تنساه كامل. فوالا وخدمتي اليوم 7 سوايع مثلا، غدا ما عرفتش واش غتخدم، غدا متى غدير الفيزيك، ولا ما تعاود تصبر عليه نهار كامل ما خدمتيش، ولا غتصبر عليه يومين، ولا ما عرفتش. كاين ماده اخرى ربما تسمع عليها 3 ايام او 4 ايام ولا اسبوع، كتشوفها مره واحده في الاسبوع. مثلا فرونسي داير لها، ولا لونغلي ولا شي حاجه داير لها مره واحده في الاسبوع، من اسبوع لاسبوع. هنا من ديك لا ديوري ما كاينش داك لي في كومولي، داك التاثير المتراكم. يعني كدير اليوم شويه، غدا شويه كتكمل عليه، مور غدا كذلك كذا، وكيتراكم داكشي شويه بشويه بشويه، كيتراكم دوك لي زانفورماسيون بحال كتجمع واحد السلسله. ما كتجي توصل لهادي، وقعت لي انا كتوصل للكونكور كتلقى عندك دي شين، واحد السلسله طويله، ودوك لي زانفورماسيون ربطيهم مزيان، وحاجه كتفكر بحاجه، حاجه كتفكر بحاجه. عندك واحد لاشين في الشيمي، واحد لاشين في المات، في سميتو في الفيزيك، في التراديكسيون، في كاع عندك لي شين. هذوك لي شين تراكموا عبر دوك الايام كاملين اللي درتيهم في وسط السيمانه، كنتي كتراكم المواد. وهذا اللي فيه هذا يعني في سيونتيفيك وكاين ومعمول به، وخص نحاولوا نطبقوا هذا الامر هذا. دونك نديروا المات اليوم واحد 4 سوايع ولا 5 سوايع وكذا، غدا نعاودوا المات كذلك كيتراكم داكشي. مواد اخرى مثلا ما نتعطلوش عليهم بيومين 3 ايام، ما نفوتوش يومين 3 ايام نكونوا خدمنا الماده، ما نتعطلوش عليها بزاف هاد السيمانه ولا 4 ايام ولا 5، لا بزاف الصراحه. ما غاديش تكون هذا داك لو كومول، داك التراكم ديال المعارف، التراكم والترابط ديال لي كونيسونس كيكون بهذا الامر هذا، بهذا لاننا كنخدموا الحاجه وكنعاودوا ليها وهذه غادي نجيو ليها في النقطه الثالثه اللي هي التكرار. ضروري التكرار، خصنا نعاودوا. دونك غادي نمشيو نخدموا مثلا اليوم المات، غدا كذلك غادي نخدموا المات، غادي اونشينيو. خدمنا واحد 4 سوايع زوينه، خدمنا فيها باغ شويه الكور، خدمنا شي دي زيكزارسيس ميثوديك، خدمنا دي كونكور، ان كونكور ولا ما نكتوش على راسنا.
ما نقدرش نديرو ليميت، يعني توصل ديك لا ديوري صافي ستوب، يعني صافي حتى غدا ونكملو، وكنخليو واحد السسبانس غدا اللي كنجيو كنكملوا على داكشي اللي بديناه اليوم. فوالا راه حتى كنكملوا على داكشي باش كنخلقوا داك الترابط، كنراجعوا داكشي اللي قريناه من قبل وكنكملوا عليه داك الجديد، كنربطوا دونك في السيونس الثانيه كنراجعوا داكشي اللي واحد الاطلاله خفيفه وكنفوتوا للجديد، كنونشينيو بالجديد. هذا هو. دونك هذا هنايا هاد التكرار وهاد غدا مثلا كذلك مور غدا هكا كيتكرر داكشي، كنعاودوا الحاجه اللي غادي خصنا نشوفوها يعني عده مرات باش تبقى عندنا مرسخه وكذا. بطبيعه الحال شي مرات ما غاديش يكون عندك التكرار، شي مرات غادي خصك تراجع ذهنيا في النهايه. الا حطيت دماغ تلقاو تما داير شي مرات داير بيلون، داك البيلون شنو كندير فيه؟ هذاك كنراجع فيه ذهنيا، شي مرات كنكتب هكا كنتمشى شي شويه وكنراجع كاع داكشي اللي شفتو في النهار. شفت المات، شفت هاد لا نوسيون، شفت هادي، شفت الفيزيك، فرونسي قريت هادي، هاد لا سيتاسيون كدا كنراجع داكشي في الدماغ ديالي باش او موا كنشوفو دو فوا، شفتو في الحصص وفي النهايه ديال اليوم كنشوفو في سميتو، كنشوفو ذهنيا، كنحاول نتامل عليه، لان هذا هو اصلا ديال لا كونيسونس، انا كتكررها دوك لي نورون كيرتبطوا مزيان، دونك كتقدر تذكر دوك لي كونيسونس. دونك هذه النقطه ديال التكرار ضروري. المساله الرابعه ديال التجديد، نحاولوا ننوعوا، نحاولوا ما نبقاوش يعني هذه اصلا يعني بوين يعني نقولوا كارغيمون باش ما نديروش ديك القضيه ديال نخدموا اون كونتيني 7 السوايع ولا 8 السوايع بزاف صراحه. خصنا نجدوا ننوعوا شويه، خدمنا واحد 4 السوايع ديال المات ولا 5 صافي، نبدلوا شويه، نمشيو شويه نقراو شويه الفلسفه، نقراو شويه الفرونسي. دونك فوالا نشوفوا شنو كيتقال تما، عاود الاس اي عاود نشوفوا شويه البيس ميكانيك، شويه السيرفيسمون كذا المسائل الفيزيك، عاود لي زوند شويه التيرميك شويه المسائل كذا، هكا كنوعوا. لونغلي كذلك عاود نشوفوا لغه اخرى، نحاولوا نطقوا شويه، نتبرنوا شويه هكا يعني لانفورماتيك عاود نشدوا ليديتور نبقاو بروغراميو المسائل، نخدموا دي شي حاجه اللي كتنوع، فهمتي؟ حتى الدماغ كيبغي هادشي وكيترسخ يعني اشياء كثير يعني هاد المسائل عندها فوائد. دونك هادو 4 بوين، ما نكثرش عليكم بزاف، كاين بزاف ما يتقال، لكن بغيت نختصر باش لا فورماسيون ما تكونش طويله، وتاخذوا يعني لا فيلوزوفي ديال ديغيغ هاد المسائل كامله، وتاخذوا لو سونس، نتوما تزيدوا تاملوا، تزيدوا فوالا بيرسوناليزيو هاد لي نوسيون هادو باش يعني فوالا تابليكيهم على لو كاد ديالكم، فوالا وتستافدوا منها ان شاء الله.